ولا ضد حماده؟ لا، مع حماده. حماده مين؟ انت فهمت ان انا عايز اختلاف يعني عشان ابص على اسمها ايه دي؟ حماده. حماده مين؟ نديله 2000 جنيه في الشهر وحماده هيرجع. دوروا عليه. ده نصاب. لا حماده دي ما ينفعش يا عم اللي انت ايه ده؟ انت كده ممكن توديني في داهيه. ازاي نرجع حماده؟ حماده تاه من زمان. شكله ان حماده ده موضوع خطير. تعرف حماده ده يا محمد؟ دوروا عليه في السعوديه. هم اكيد اشتروه. مش هيرجع. انا حماده وكل اصحابي حماده وكل الشباب المخلصين الطيبين وكل الشعب، مش كل الشعب المصري، يعني في الناس اللي في الشعب المصري اللي ما بيخافوش الحق واللي بيقولوا اللي عليهم واللي ليهم واللي ما بيخافوش واللي ما بينافقوش، كلهم حماده. هو احنا فعلا داخلين على ايام سود، انا معاه. انا كده معاه 100%. بقول لك ايام سود.